السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم جيتكم بطبخ ثواب لوجه الله تعالى وبثواب سيدي ومولاي الإمام الحسين بقرب الأربعينية. ثوابنا هو دجاج وفاصوليا وتمن وحشوة. طريقتنا احنا بالدجاج نسلقه سلق عادي، من مرده بالسلق. هذا شفتوه مسلوق، ونصفيه، نطلعه نصفيه، نخليه يذب المي مالته كله. وأني أكون محضرت له صلصة هي شلون يعني دبس رمان على كاتشب على شوية معجون على ليمون على زنجبيل مطحون، ثوم، أشياء انتو شو تريدون حسب رغبتكم، وتغلفوه وتمسحوه وتذبوه بالفرن تطوه وجه. وهاي فاصوليا، الفاصوليا سويتها 5 كيلوات، قسمتها جدرين، هذا الجدر الثاني. أيضا طريقتي أني لا أنقعها ولا أبد، أفور المي، سويتها أني على عظام، فورت أول مرة العظام المي مالتها وبعدين ذبيتها، يعني ما شاء الله ساعة تستوي. يعني هاي شوفوها انمردت قدامكم هسه تشوفون، هاي يعني شاويتها ذبيتها بالفرن، لا نقلي ولا يطفر علينا دهن، ولا أصلا هو الدهن مو زين. إن شاء الله تعجبكم هاي الفكرة. التمن أكون أيضا أنقعه قبل وقت أحسن، يصير أطيب، أيضا ما ياخذ وقت بالبزل، وبسرعة يستوي ويصير كلش طعمه طيب. هاي الفاصوليا قدامكم، هاي 5 كيلوات أنا سويتها، ما شاء الله طعمها طيب. من تستوي نحمس لها البصل والحلبة والمعجون وفلفل أسود إذا تريدون، ما شاء الله طعمها كلش طيب صار. هو دائما ثوابات، وهاي الوجه الله وثواب الإمام الحسين اللي تسويها خالصة طبعا تصير طعمها طيب كلش. إن شاء الله تعجبكم. هي هاي أفكار بسيطة تذكروا. بالنسبة للدجاج والفاصوليا قلت لكم أني ما أنقعها، أفور المي. إن شاء الله يا رب يتقبل من عندنا هذا القليل. دمتم بأمان الله.